تو باش نكتشفوا الصناعات التقليدية والحاجات اللي معروفة بها دوز لهنا. هاي تابعوني ونشوفوا الاجواء الموجودة هنا في المهرجان. السلام عليكم. صباح النور خويا. صباح النور يا خويا. تحياتي، مرحبا بك. لاباس يا خويا؟ مرحبا ما بك. شاء الله عليكم وما شاء الله على المهرجان هذا. مرحبا. وكل شيء من هنا من التراث هيك والحاجات كل شيء هنا متوفر في سوق دوز، كل شيء ما شاء الله. صناعات تقليدية 100% زاد. احنا تو موجودين في وسط هذه قلب نتاع البلاد، النابض نتاع قلب دوز. ما شاء الله يا خويا. السوق هذا تأسس عنده 150 عام. ما شاء الله ما شاء الله. كلها تو صناعات تقليدية في دوز، كما تشوفوا لهنا اي حاجة موجودة تلقاها على دوز كل كل شيء موجود، أوه، برشا خويا. تريكولوات، كيف برشا صح. قطايع موجود. كيف وننظموا زاد رحلات صحراويه في قلب الصحراء. ما شاء الله، تمشوا لقلب الصحراء. يعني نجم نحكي لك على نفسي، اني الحبيب مشهور حبيب كاتيان في دوز، انا نقدم كاتيان، خدمات وين؟ اللي هي صحراويه كاملة من تخييم الى غير ذلك. نجم كيما هذم نقولوا احنا جوائز تو هذوما. كلها جوائز مقدمينهم للسياحة. ما شاء الله تو. زي هذه وكلت 500 client. 500 client. 500 client وكلتهم 3 ليالي. ما شاء الله. زي هذوما وكلتهم، هذا رالي شط وكل كل عام يجوا حذايا. شوف هذوما ما شاء الله. قلش من 150 عبد. كلها رحلات تفضل. تقدمها وكلها خدمات صحراويه. خويا ربي يبارك لك وربي يعاونك ويعطيك الصحة يا خويا.